السلام عليكم الاخوات، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير ونتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. بعد غياب طويل جيت وجبت لكم وصفه اللي غادي تفيدنا في هذه الفتره اللي كنمروا منها. حلوه لمحاربه السعال ومحاربه الالتهاب الجهاز التنفسي ولتقويه جهاز المناعه. هاد الحلوه هذه ديريها للوليدات الصغار والكبار، راه مفيده لكم بزاف. جربوها وردوا عليا الخبر. ونخليكم مع المقادير ومع طريقه التحضير. بالنسبه هنايا المقادير غادي نحتاج كاس ديال السكر، نص كاس تاع الماء، عصير حامضه، معلقه ونص ديال سكينجبير. غادي نشد واحد الاناء غادي نضيف فيه السكر والماء، وراس معلقه هنايا درت ديال قرنفل مطحون. ما كانتش متوفر عندكم مطحون ديروا 5 الحبات، ومعلقه ونص ديال سكينجبير، وإلا كان سكينجبير طري ديروا معلقه كبيره محكوكه. وغادي نبقاو نحركوا كما كتشوفوا معايا وعلى عافيه متوسطه. ضروري نبقاو نحركوا. هاد الوصفه راه رائعه البنات للسعال، الكحبه اللي تتكون جافه. وممكن البنات ما ديروش فيها القرنفل لا ما كانوا ما يبغيوش الوليدات، ولا خصوصا الوليدات اللي قل من 5 سنين. انا شخصيا كنتفادى نعطيو لولادي قل من 5 سنين. لا، الا كنتو بغيتو تعطيو للوليدات قل من 5 سنين من الاحسن انكم تحيدوا القرنفل. كما غادي تشوفوا معايا في الصور، راه وحدين تيبانوا لكم لونهم مغلوق وحدين لا. هادوك اللي ما فيهمش القرنفل هما اللي لونهم مفتوح، غادي تشوفوهم في واحد المقطع. هنايا دائما مع التحريك، وغادي بعد ما تدوز واحد 10 دقائق وانا كنحرك غادي نضيف معلقه ديال العسل الحر وعصير حامضه. معلقه ديال العسل الحر تكون عامره. علاش ما درتش العسل الحر من الاول والحامض؟ باش ما يفقدش ليا القيمه ديالو. من بعد واحد 5 دقائق كنطفي عليه. الا درتو من الاول انا تيجيني والعلم لله غادي يفقد القيمه ديالو، خصوصا الحامض باش ما مع الحراره تيحيد منه داك الفيتامين سي. هنايا غادي نبقى كنحرك دائما مع التحريك، وباش كنعرفوا باللي هاد الحلوه راه صافي وجدات. اللون كيتبدل. وتاني حاجه غادي نديروا واحد الجريبه ديال الماء، ودائما التحريك نوصيكم تبقاو تحركوا. غادي ندير الماء الا هي كما تشوفوا هنايا كي ديك الكويره تنقيسها تولي بحال شكل الجليكوز. هنا راه باقي خاصو الطياب. ودائما على عافيه متوسطه. الا هي ديك النقيطه ديال العسل حطيناها في الماء وقساحت صافي، هنا راه جاهزه. كما كتشوفوا معايا هنا راه باقي حتى اللون كيتبدل، اللون ديالو تيولي كله الكراميل بحال شكل نيسلي كراميل. هنا عرفي صافي راه وجد. هنا كما كتشوفوا اللون راه باقي مفتوح، باقي لون ذهبي. وبطبيعه الحال حتى النوعيه تاع العسل راه غتبدل لك اللون. الا كان العسل غامق بزاف دائما مع التحريك. كما تشوفوا هنايا تبدل ليه اللون، كما تشوفوا اللون ولا كي لون الكراميل. غادي نحيدو. غادي نحيدهم فوق النار، وغادي نبقى نحطو نقيطات فوق ورق الفرن. ضروري فوق ورق الفرن نديرو فيه، ولا ممكن نديرو هادوك القويعتات ديال الحلوى الصغار نديروهم فيهم. هاد الطريقه حتى هي مزيانه، تيجيو دايرين نفس الشكل وكتيجيو قياس واحد. غير نتيا غادي تبقاي ديري نفس العبار اللي هزيتي بينه بالاولى هكاك تيجيو مزيانين. ولا لي مول ديال السيليكون غير المول غادي يهزلك بزاف، وهي خاصها تكون غير صغيره. هنايا كما كتشوفوا معايا اللون مفتوح. هذا المقطع هذا ما تسجلش ليا في الفيديو اللي كنت ندير لكم، ووليت درتهم لولادي ودرتهم يعني كما قلت لكم ما درتش فيهم القرنفل باش نسجل هذا المقطع هذا ونحطه لكم. نحط لكم الفيديو، ما بغيتش نطول.
وغادي نبقى نحط كما كتشوفوا واخا بشكل عشوائي ماشي مشكل، المهم هي الوصفه تجربوها. ودرت انا دائما ندير هي الحاجه السهله، ما بغيتش ندير القويعتات، خاصك تاني تبداي تحيدي وحده بوحده، وخاصك هكا عملي وسريع. وغادي نستمر بنفس الكيفيه، وبطبيعه الحال كي نحيدها من فوق النار ما نخليهاش تبرد، راه هي تتبرد وتتقصح، راه ما حيت فين تتكملي تتلقاي هذوك الاولين صافي راه ولاو جاهزين، تقريبا واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق من ورا فاش تتكملي وتيكون الحلوى عندك موجوده. كما كتشوفوا معايا غادي نستمروا. بطبيعه الحال الا كنتو بغيتو تعطيهم للوليدات ديروهم صغار. هنا كما كتشوفوا الحلوى هذه راه فيها القرنفل، غادي خليتها تبردات وغادي نغبر عليها شويه ديال السكر كلاصي. ممكن هاد السكر كلاصي تزيدوا فيه نص معلقه صغيره ديال السكينجبير مطحون مع السكر كلاصي وتديروا به من الفوق. كما تتشوفوا تتحيد من الورق الفرن بسهوله وقاصحه في نفس الوقت. وغادي نحاول نغبرها تمرمده مزيان في هاد السكر كلاصي. وكما قلت لكم الا بغيتو ديروا فيها سكينجبير ديروا سكينجبير والسكر، انا ما درتش فيها سكينجبير، بغيت نخليه السكر مع ديك المعلقه ونص ديال السكينجبير كتجيني حاره شويه. وهنايا كما كتشوفوا غادي نحاول نغربلو باش يحيد لي داك الزائد ديال السكر. وباش غادي نحتفظوا بهاد الحلوه هذه ضروري انكم ديروها في قرعه ديال الزاج وتكون تتسد مزيان، وبطبيعه الحال تكوني معقماها من قبل. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا اللي كتجي رائعه ومفيده. ونتمنىكم ان شاء الله تجربوها، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع وصفات اخرين. مع السلامه.